Hello, my friends. Are you okay? Let's go! ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. قبل ما نبدا الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وشير وسبسكرايب وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وتعملي فولو للتيك توك تحت في الديسكريبشن بوكس. ويلا بينا نبدا النهارده فلوج كده على الرايق. رايحين البحر، رايحين بحر نادي 6 اكتوبر اللي هو في اسكندريه على بحري. فرايحين وانا دلوقتي مع اخواتي الصغيرين. حطوا لايك الفرح، حطوا لايك ماما. وبابا وماما واختي الاصغر مني فوق برضو لسه بيجيبوا حاجات، واحنا جبنا هنا شنط والثلاجه بتاعت الميه والعوامات واللعب وكده. فهناخدكم كده زي فلوج في البحر، وانا اوريدي برضو لابسه المايو. فاول ما ينزلوا بقى ونركب التاكسي هصور لكم. للنادي من تاكسي وصور لكم من الشباك. كان يوم لطيف جدا بس انا اتهديت ومش قادره يعني خالص، بس الحمد لله كان فلوج هايل. ده اللي احنا رايحينه نادي وفندق 6 اكتوبر للقوات المسلحه، نضيف جدا وحلو جدا. هندخل بقى ونوريكم زي فلوج. اخيرا انا مش عارفه انتوا سامعيني ولا، عشان في صوت جامد قوي. دخلت البحر اخيرا، بقالي سنتين ما رحتش البحر. بحر النادي 6 اكتوبر بتاع القوات المسلحه، وده مش اعلان، انا دافعه كل حاجه بالفلوس يعني، ده مش اعلان لمكان او كده يعني. فالميه حلوه قوي بس انا بخاف انزل الميه مش عارفه ليه. المهم هصور لكم كل حاجه، وهينزل لكم ان شاء الله رابع يوم العيد على بالليل كده، عشان هكون روحت ومنتجته وهنزله لكم ان شاء الله. مستنيه طبعا تفاعل جامد، وما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب. وطبعا احنا ده اول تذكره اللي هي عشان انت لما تيجي تخشي يعني احياء على الموجه. يا نهار ابيض، اول تذكره عشان لما تيجي تخشي بتدفعي 10 جنيه. بعد كده عشان تدخلي اي مكان اذا كان كافيه او بحر او اي مكان في البحر دفعنا 20 جنيه تذكره دخول البحر، لكن تذكره دخول النادي ذات نفسه 10 جنيه يعني 30 جنيه البحر كلفنا. الكافيه بقى انا لسه ما اعرفش بصراحه يعني، لو دخلت الكافيه هقول لكم برده انا دفعت قد ايه، واتصلوا معانا. لا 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 كده غلط. انا هصوري كده ماشي. عملنا بشاميل امبارح، الطريقه نزلت لكم. اللي كان فيها بقى انا الشيف مش عايز اسيب خلاص، هتجيلي جعان، هتجيلي معايا. أنا غلط وأنت صح، أنا غلط وأنت صح.
وصلنا عند المكان ده. الفيو رائع جدا جدا جدا، انا حابه الفيو جدا يعني، بس انا مش عارفه اقرب عشان بصوا شايفين الموج كل شويه عمال يجي يلطشنا كده موج. الشكل روعه بجد يعني، انا مش عايزه اتغرق. انا يعني البحر النهارده اليوم ده كان جميل جدا يعني، انا حبيت قوي اليوم ده. فيو تحفه معنى الكلمه. انا نفسي اتصور بس خايفه اتغرق يعني، بس لو اتصورت هسيب لكم الصور في اخر الفيديوز. الفيو اتغرقت. الفيو رائع بدرجه، انا كل شويه اجي اتصور واصور الفيو حلو جدا يعني، احفظه عندي في غروب الشمس. وانا بحب الوقت ده جدا عشان بيكون الصور بتاعته حلوه قوي، وفي نفس الوقت الفيو بتاعه او المنظر بيكون حلو جدا. فانصحكم بالنادي ده بكل صراحه يعني، حلو قوي ومش اعلان. راجعين من البحر اخيرا. انا وماما مهدودين يعني، بس ماما متصورتكوش عشان يعني الفلوج سايبهولي انا ليا، فهو ده الفلوج وهحطلكوا كل المقاطع في اخر الفيديو. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. تابعيني على موقع تيك توك، هسيب لك اللينك بتاع التيك توك، ومستنيه دعمكم. وباي وتصبحوا على الف. للاسف ما عرفتش اصور كتير من المنظر او من البحر او المكان اللي انا كنت فيه، بس مش مهم، هتتعوض. هسيبكم دلوقتي مع شويه صور اتصورتها، وباي.